السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Ah, le superbe mot zouave. On a l'impression en le prononçant que l'on fait le zouave. Il s'agit d'un emprunt tardif, début du XVIIe siècle, au berbère zouawa, nom d'une tribu kabyle dans laquelle on recrutait des soldats. Le terme a été adopté en 1831 pour désigner les soldats algériens d'un corps d'infanterie indigène, puis les soldats français de ce corps. Le zouave est un personnage familier de l'armée française du XIXe siècle. Il avait la réputation d'être courageux et intrépide, d'où l'expression « faire le zouave » qui signifiait à l'époque « faire le fanfaron ». L'armée française n'emploie plus de zouave. L'expression est restée, mais en changeant de sens. La fanfaronnade est devenue l'excentricité, aidée sans doute par l'uniforme, cette culotte de zouave, bouffante, froncée sous le genou, serrée à la jambe, qui pouvait sembler quelque peu excentrique. Faire le zouave aujourd'hui, c'est faire le pitre. Un drôle de zouave. Un soldat de cette glorieuse armée est resté célèbre, celui représenté en pied à Paris sur le pont de l'Alma. Quand la Seine est en crue, on suit la montée de l'inondation par le niveau qu'elle atteint sur la statue. D'abord le pied, puis le genou, puis la taille, la poitrine. Quand le pauvre a de l'eau jusqu'au menton, il ne fait pas le zouave. Et les Parisiens non plus. التاريخ يثبت أنه فرق الزواف ظهرت في 1830 ومباشرة في نفس الوقت معها ظهروا السبايس. هو على حسب التوسع. نعم. هو على حسب التوسع. أول مرسوم أصدره الملك لوي فيليب الأول هو تأسيس فرقة الزواف الموروثة عن العهد العثماني. نعم. الموروثة عن العهد العثماني. ثم جاءت فرقة سبايس أو سبايسية. ثم جاءت فرقة المهاري. لأن طبعا لا يمكن حاجة أساسية، لا يمكن توظيف مصطلح تاريخي في غير سياقه. نعم. الذي يقوم بهذا العمل أكيد أن المنطلق نتاعو ليس منطلقا معرفيا، ليس منطلقا علميا، وإنما منطلق إيديولوجي ضيق. لماذا؟ لأن فرقة الزواف عندما نعود إلى المرسوم وإلى المعلومات الموجودة في التاريخ، هذه الفرقة أسست في 1830. كان تجنيد أولا عندها لباس جزائري. نعم. بألوان العلم الفرنسي. بألوان العلم الفرنسي. واش تقول المعلومات المؤكدة؟ معلومات المؤكدة تقول أن العنصر الزواوي قعد فيها 10 سنوات. نعم. 1830 1840. بعد 1840 بقى غير الاسم. نعم. أما المجندون فهم فرنسيون. وهذا الفرقة الزواف بقت إلى غاية 62. نعم. إلى غاية 62.
مثلا سكان مدينة الجزائر يتذكرون جيدا فرقة الزواف، هم فرنسيون 100%. في معركة الجزائر ولكن معروفة. من دواعي الأسف أن هناك من يريد تشويه منطقة معينة، فيوظف هذا المصطلح خارج سياقه التاريخي وبمعلومات لا أساس لها من الصحة. نعم. إذن هناك أيضا سبيسية في بعض المناطق، والمهارب حينما يعني بدأ الفرنسيون في احتلال الجنوب ليس حكر على منطقة معينة، يعني في كل المناطق اللي وصلها الاحتلال كان هناك مقاومون وكان هناك خونة. ثورة ثانية بالنسبة للجزائر تصحيحية على الأقل المسار. خليني نقول لك شوف، النخبة في الجزائر أولا مش موجودة، كاين عناصر، كاين أسماء، لأنه النخبة في تكوينها هي النخبة التي تكونت في أحضان الاستعمار، وهذيك النخبة تكونت من لي زونسيان توربون، جماعة فرونتروا تور اللي هم القياد والصبيحية ولي زواف، وتكونت فيما بعد من جماعة الاندماجيين اللي هم جماعة فرحة عباس، ونقولها وأنا أتحمل مسؤوليتي، هذاك السيد هذاك وأمثاله راهم ندموا حتى على الاستقلال. هؤلاء هم الذين ينادون بزعامة فرحة عباس اللي هو عاشق فرنسا إلى النخاع الشوكي. من هم هؤلاء؟ نسميها دي فرانكو بربريست كما رأي تسميهم وسائل الإعلام. هؤلاء هم الذين حماة القلعة أو ما بقي من قلعة الفرنسة والفرنجة في هذا البلد. ولذلك أعتقد أنه الآن بدأ من خلال الشعارات بدأ التمييز. أنت تقرأ للشعارات المتداولة الآن وش يقولوا ثورة نوفمبرية أو دولة نوفمبرية، لا صمام لا إفيان، نوفمبر هو البيان. مش أنا ما كتبتوش هذا، أنا لست موجود في المقرات السرية التي تكتب الشعارات حتى المناهضة للحراك. ولذلك أعتقد أنه الآن الفرز والتمييز واختيار صف الشعب بدأ واضحا. ولكن غير إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.